कुरान वो किताब है जो दर से इनकलाब है, समझ के गर कोई पढ़े तो नूरुन अला नूर है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. سبحان الله. ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. سبحان الله.
صدق